السلام عليكم. اليوم غنشوفوا واحد ليكزارسيس في الدرس ديال لي بولينوم. الوغ هاد الجونغ ديال لي زيكزارسيس اللي كيكون عندنا واحد البارامتر، واحد ام اللي هو واحد النومبر بارامتريك، يعني ما عارفينوش ولكن كيتغير. الوغ هنا في هاد ليكزارسيس هذا قال لنا ديتيرميني ام بور كو بي دو اكس سوا ديفيزيبل بار اكس بلس 1. عندنا بي دو اكس قالوا لنا ديفيزيبل بار اكس بلس 1. امتى كنقولوا بلي واحد البولينوم ديفيزيبل بار واحد العدد؟ الا كان فاش نديروا لا ديفيزيون خصنا نلقاو لو ريست، خاص لو ريست يكون تيغال زيرو. الا درنا شي قسمه لقينا الريست زيرو، دونك راه هذاك العدد راه ديفيزيبل بار ان اوتر عدد اللي درناه. داكوغ، الوغ داكشي اللي غنديرو نطلقوا من هذا التعريف هذا وغادي نجي نخدم. الوغ غادي ندير لا ديفيزيون يوكليديان. عندي هنايا بولينوم. Alors, x ose 3 plus m plus 2, x au carré plus m moins 1, x plus m moins 3. Alors, on dit là, on divise par x plus 1. Alors, on a dit x ose 3, donc on dit x au carré, x à la puissance 3 plus x au carré, moins. Alors, on dit x au carré, donc ça il y a m plus 2 moins 20 x au carré. Il a besoin de checker donc on va dire m plus 2 x au carré moins x au carré. Donc il a besoin de changer mx au carré plus 2x au carré plus x au carré. Donc ça il y a 1 donc mx au carré plus 1x au carré. اللي هي m plus 1 le tout x au carré. الوغ هنا انا جيت ديريكتومون عملت. فهمتوا هذه مزيان؟ ما فهمتوش تقدروا تاخذوا هذه الطريقه هذه. داكوغ، دونك هنايا شنو تعطيني هذه 2 moins 1 هي 1، دونك تعطيني m plus 1 x au carré. داكوغ، اش نخرج ليا في هذا الطرح الاول. من بعد غادي نهبط هذه اللي هي بلس m moins 1 x. alors هنا عندي x au carré، باش نحيدها خصني m plus 1، دونك غنجي غنزيد m plus 1 x. باش غنضربها تعطيني m plus 1 x au carré plus، ما تنساوش تضربوها في الطرف الاخر اللي هو 1، دونك m plus 1 fois x. alors شنو غتعطيني هذه اللي غتمشي فيها؟ تعطيني 0 هنايا، هنا غتعطيني m moins 1 moins m moins 1. ندخلو هاد المو على هادشي x. alors هنا غتمشي ليا هاد m غتبقى ليا moins 2، دونك غتبقى ليا moins 2x. داكوغ، نهبط الاخر، نقدر نهبط هذه كامله ل m moins 3 لان بحال نقولوا راه غير عدد، بحال كي كنا كاينه جوج، حيت m واحد النومبر حتى هو اللي كيتغير. alors plus m moins 3. هنايا بغيت نحيد هذاك اللي فيهم x، دونك ندير moins 2. داكوغ، moins 2 c'est moins 2x et moins 2. alors غتبقى لي هذه 0، هذه غتمشي m moins 3 تعطيني m moins 3 moins مع moins plus 2، دونك كتبقى لي en fin de compte m moins 1. هذا هو لو ريست. وانا شنو عندي قاعده قالوا لي الا كان شي بولينوم ديفيزيبل بار شي اكسبرسيون خص لو ريست ايت ايغال ا 0. الوغ باش تكون هذا البولينوم هذه ديفيزيبل بار x بلس 1 خص هذا لو ريست هذا يكون كيساوي 0. الوغ نجي هنا on a p de x divisible par x moins 1. Donc m moins 1 هو le reste seconde qui s'appelle 0. alors m égale à 1. voilà, m égale à 1 باش يكون لينا هذه نديرو. alors le paramètre m خص يكون كيساوي 1 باش تكون هاد مع هاد الافتراض ديال افترض ان p de x divisé par x plus 1 خص يكون صحيح. داكوغ، alors هنايا pour الكيسيون الاول، في هاد الكيسيون دو ميثود
pour répondre. Alors, l'oula قلنا إما نديرو division euclidienne قلنا le reste égal à 0 أو لا عندنا قاعدة أخرى. Alors, كاين des fois كيقولنا montrer que مثلا racine de P de x يعني واحد البولينوم. alors كنمشي كنعوضو P de 1 كتلقاوها كتساوي 0. alors هنا إلا كان دونك هنا فاش كتكون P de 1 دونك كنقدروا نعملو x moins 1. donc P de x كنقدروا نعملوها ب x moins 1. alors هنا هذه هي القاعدة. alors هنا شنو قالوا لنا P de x divisible par x plus 1. alors شنو هو الغاسين هو x moins 1. d'accord. alors le racine هنايا عندنا هو moins 1. donc لا عوضنا p moins 1 راه غتكون كتساوي 0. علاش؟ لان p de x divisible par x plus 1 كيعني ان الغاس كيساوي 0. يعني شنو هو الغاسين في هذه الحاله هو moins 1. alors كنمشي p كنعوض moins 1 ونشوف شحال كتساوي له. خصنا اون فان كونت تكون كتساوي 0 باش يكون نقدروا نعملو ب x plus 1. d'accord. alors moins 1 à puissance 3 plus m plus 2 fois moins 1 à puissance 2 plus m moins 1 fois moins 1 plus m moins 3. alors كنجي شنو هي moins 1 à puissance 3 هي moins 1 حيت moins 1 fois moins 1 هو 1 عاوتاني fois moins 1 هو moins 1. d'accord. alors هنايا moins 1 au carré هي 1 دونك كتبقى عندي m plus 2 وهنايا moins 1 غندخلها دونك كتكون عندي moins m plus 1 alors plus m moins 3. alors قلنا هادشي خصو يكون كيساوي 0. علاش؟ لان راه divisible par x plus 1 دونك moins 1 هو racine ديال هاد البولينوم هادي. alors هنا كنجي يساوي 1 دونك plus m moins m غتمشي هادي. هنا عندي دونك كتبقى عندي m وحده. عندي plus 2 plus 1 هي plus 3 plus 3 moins 3 c'est 0 دونك هادي غدير هاد الجوج كتبقى عندي moins 1. alors m moins 1 كتساوي 0 دونك m تيغال 1 اي فوالا خرجت لنا حتى m كتساوي 1 بهاد الميثود الثانيه. alors كيما تشوفوا نتوما الميثود اللي كترتاحوا فيها يا اما تجاوبوا بالطريقه الاولى ديال ديفيزيون اوكليديان ولا غير خصو يكون كيساوي 0 بانت لكم طويله غدوزوها تخرجوا هذه اللي هي كنمشيو نعوضوا بداك لو غاسين وداك لو غاسين فاش كنعوضوا خص يكون كتساوي 0. علاش؟ لاننا ديفيزيبل بار x بلس 1 دونك كنعملوا ب x بلس 1. داكوغ. حيت الا كان ديفيزيبل بار شي نومبر دونك p de x غتساوي x plus 1 fois q de x plus le reste ou le reste égal à 0 حيت هذا ديفيزيبل دونك ما كتبقاش عندنا لو ريست دونك كتكون غير هذه. داكوغ. on suppose pour cette question que m égale à 1 يعني حتى هما سيبوزاو que m égale à 1 حتى هنا خرجت لينا باش تكون هذيك ديفيزيبل دونك كتساوي 1. دونك غنمشي ناخذ p de x خصني نعوض m par 1 دونك شنو غتولي عندي في هاد لابارتي هادي تولي عندي p de x كتساوي x plus 3 plus هادي 1 plus 2 لان نعوضو m ب 1 x au carré plus 1 moins 1 x plus 1 moins 3. d'accord. alors ça تعطيني x à la puissance 3 هادي plus 3x au carré هادي 0 دونك غتمشي دونك كتبقى عندي moins 2. alors p de x جديده ديالنا فاش كان هاد البارامتر m تيغال 1 هي هادي x à la puissance 3 plus 3x au carré moins 2. alors قالوا لي effectuer la division euclidienne de p de x par x plus 1 يعني غادي ندير هاد لا ديفيزيون euclidienne ديال هاد p de x par x plus 1. غنجي لهنا عندي x à la puissance 3 donc x au carré هي x plus 3 plus x au carré moins d'accord. alors 0 plus 3x au carré moins x au carré هي 2x au carré moins 2. alors هنا غندير plus 2x باش تعطيني 2x au carré يعني 2x au carré plus 2x تعطيني 0. هذه نقدر نكتبها عاوتاني هي moins 2x moins 2 دونك غندير moins 2. داكوغ. واخا تلقاو هذه تقدروا مازال تكملوا دونك سي الا درت moins 2 فهادي يعني moins 2x و moins 2 في 1 هي moins 2 alors en fin de compte تكون عندي 0. دونك ها هو الكوسيون اللي خرج ليا ديال لا ديفيزيبل على لا ديفيزيون اوكليديان ديال x à la puissance 3 plus 3x au carré moins 2 على x plus 1.
غيجيو من بعد B غيقول لي en déduire une factorisation de P de X en produit de polynôme du premier degré. Alors هنا شنو عطاتني هاد لا ديفيزيون اوكليديا que P de X كنقدر نكتبها على شكل X plus 1 fois X au carré moins 2X moins 2. غير جوست اون رومارك فبالنسبه لهاد لا ديفيزيون اوكليديان اللي انا عاود درتها حيت غير حيت مسحت البرعه تقدروا تاخذوا الميم ديفيزيون اوكليديان الاولانيه غير في بلاصه دوك البارامتر ديال ام غتعوضوه ب 1 وغادي تخرج لكم يعني لا ديفيزيون اوكليديان ما كاين لاش تعاودوا ديروها انا هنا عاود درتها فقط حيت مسحت السبوره. الوغ بي قال لي اون ديدوير ولكن ردوا البال هنا خرجت لي ديك لا ديفيزيون الاولى خرجت لي غير هادي. الوغ هما قالوا لي عطيني اون فاكتوريزاسيون ديال بي دو اكس اون برودوي دو بولينوم افيك اس يعني بزاف تاع لي بولينوم دو بروميير دوغري يعني خص يكون عندهم بروميير دوغري. هادي بولينوم دو بروميير دوغري ولكن هادي بولينوم دو دوزيام دوغري عندي اكس على بويسونس 2 دونك حتى هادي خصني نعملها ضروري داكوغ باش تولي عندي حتى هي. الوغ تقدروا تمشيو هنا تحسبوا بدلتا دونك غنجي ناخذ دلتا تعطيني بي هي موان 2 دونك موان 2 au carré موان 4 fois 1 fois موان 2. الوغ هي 4 موان 4 fois موان 2 هي بلس 8 تيغالا 12 داكوغ. الوغ غتعطيني x1 كتساوي حيت هادي كبر من صفر دونك عندها جوج الحلول موان بي موان راسين دلتا على 2a دونك هي 2 موان راسين 12 على 2. الوغ شنو هي راسين 12 هي راسين 4 fois 3 الوغ هي 2 راسين 3 دونك 2 موان 2 راسين 3 على 2 x2 موان بي بلس 2 راسين دلتا على 2a دونك كتعطيني هي 2 بلس 2 راسين 3 على 2 دونك تقدروا تختزلوا ب 2 تبقى عندكم 1 موان راسين 3 والاخرى 1 بلس راسين 3. الوغ دابا نقدر نعمل الوغ غادي x au carré moins 2x moins 2 غتعطيني x moins 1 moins racine 3 عامل x plus 1 plus racine 3 d'accord moins pardon moins كنديرو x moins x1 d'accord هادي هي القاعده. الوغ هاني عملت هادي درت هادي عندي هادي واحد بولينوم دو دوزيام دوغري عطاتني دو فاكتوريزاسيون ديال دو بولينوم اون بروميير دوغري. الوغ اون فان كونت غتولي عندي بي دو اكس كتساوي اكس بلس 1 فوا اكس موان 1 موان راسين 3 فوا اكس موان 1 بلس راسين 3 اي فوالا هاني رديتها اون فورم دي بولينوم يعني فاكتوريزاسيون ديال او برودوي ديال 3 بولينوم كل بولينوم فيها بروميير دوغري داكوغ. الوغ ابري قال لي ديتيرميني توت لي راسين دو بولينوم بي دو اكس. شنو هما لي راسين؟ هما الحلول. الوغ هنا غنجي الا كانت بي دو اكس تيغالا 0 الوغ عندي هنا جداء ديال ثلاثه الحوايج امتى كيكون هذا الشيء غيكون كيساوي 0 الا واحد فيهم كان كيساوي 0 ولكن ما غنعرفوش دونك غنقولوا يا اما x plus 1 تيغالا 0 ou x moins 1 moins racine 3 تيغالا 0 ou هذه x moins 1 plus racine 3 تيغالا 0 يعني عندنا ثلاثه تاع لي بروبوزيسيون. الوغ الاولى تعطيني ان x كتساوي moins 1 ou x كتساوي 1 moins racine 3 ou x كتساوي 1 plus racine 3. الوغ فوالا هادو هما لي راسين دو بولينوم بي دو x. ناخدو اكزامبل اخر فيه نومبر بارامتريك m. الوغ هنا عندنا هاد l'expression هادي اولا هاد l'équation x au carré plus mx plus m plus 1. Alors قالوا لي شنو هو question pour quelle valeur du paramètre m l'équation ci-dessus admet
telle une unique solution. يعني اشنا هو النومبر اللي غينعطيو الام بحيث هاد ليكواسيون هادي غيكون عندها سوليسيون واحد. امتى شي ايكواسيون كيكون عندها سوليسيون واحد؟ الوغ كنحسبوا دلتا لا كانت دلتا كبر من الصفر فعندها دو سوليسيون، كانت دلتا صغر من الصفر نادمي با ان سوليسيون يعني ما عندهاش سوليسيون، اولا دلتا كتساوي زيرو يعني عندها سوليسيون اونيك. فوالا القاعده ديالي كنا قرينا على دلتا. دونك انا باش يقولوا لي هاد ليكواسيون عندها سوليسيون اونيك دونك شنو؟ دونك دلتا ديالها خصها تكون كتساوي زيرو. الوغ غادي نمشي نحسب دلتا ديال هاد ليكواسيون هادي هي بي او كاري موان 4 ا سي. دونك شنو هي بي عندنا؟ بي هو داك العدد اللي تيكون لاصق في اكس. الوغ عندي هنايا ا هو الوغ اي بولينوم دو دوزيام دوغري كتكتب على جال ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. داكوغ. الوغ ا هو داكشي اللي كيكون حدا اكس او كاري حداها واحد. الوغ بي هو اللي كيكون حدا اكس. ام دونك بي ديالي هنا هو ام دونك سي ام او كاري موان. و سي هو داكشي اللي ما تيكونش فيه اكس دونك سي عندي كامله هي ام بلس 1. الوغ هاهي بي او كاري هي ام او كاري موان 4 مضروبه في 1 اللي هو ا مضروبه في سي اللي هي ام بلس 1. داكوغ. الوغ شنو كتساوي ام او كاري نشر هادي هي ناقص 4 ام ناقص 4. الوغ شنو قالوا ليا؟ ليكواسيون عندها سوليسيون اونيك يعني هاد دلتا هادي خاصها تكون كتساوي زيرو. دونك غنحلو ثاني هاد ليكواسيون هادي، غنحل اون اوتر ايكواسيون اللي هي هاد دلتا كتساوي زيرو باش نعرفو لي نومبر ديال ام. دونك عاوتاني غادي ندير لهادي دلتا ديال هاد ليكواسيون اللي فيها ام غتعطيني ثاني بي او كاري موان 4 ا سي. شنو هي بي او كاري؟ هي موان 4 au carré moins 4 fois 1 fois moins 4 donc c'est 16 ou plus 16 donc c'est 32. Alors M1 غتكون عندي هي moins B moins racine delta على 2A تيغال 4 moins. alors شنو هي 32 هي 16 في جوج. alors فاش غندير الغاسين ديال هاد الجوج هادو غتعطيني هي الغاسين ديال 16 مضروبه في غاسين 2. شنو هو غاسين 16 هو 4 دونك 4 غاسين 2 دونك موان 4 غاسين 2 على 2 فوا ا. وشنو هو ا عندنا؟ ا هو 1 دونك سي 2. m2 سي موان b بلس غاسين دلتا على 2a دونك سي 4 بلس 4 غاسين 2 على 2 تيغال غنختزلو بديك 2 دونك كتبقى لنا 2 موان 2 racine 2 et 2 plus 2 racine 2. Alors, هما les deux paramètres. Alors, شنو قال لي؟ شنو هما الكيستيون ديما كنبقى نشوف كيستيون pour quelle valeur du قال لي يعني شنو هما les valeurs du paramètre m بحيث هاد ليكواسيون هادي غيكون عندها سوليسيون اونيك. alors عندي دو فالور هاد الفالور الاول والفالور الثاني. الا كانت ام عندها هاد الفالور الاول اللي هو 2 موان 2 راسين 2 غتكون دلتا كتساوي 0. الوغ الا كانت دلتا 0 الوغ ليكواسيون عندها سوليسيون اونيك. و ميم شوز بالنسبه ل ام 2 الا كانت ام هذيك الام هي عندها هاد الفالور هادي 2 بلس 2 راسين 2 غتكون دلتا ديالنا كتساوي 0 اي الوغ غتكون ليكواسيون عندها سوليسيون اونيك. الوغ فاش كنشوفو بارامتر ام ما خصناش نتخلعو، خصنا فقط نطبقوا داكشي اللي كاين في القاعده على حساب السؤال اللي تعطانا.